مين اللي عمل هيك فيك يا حجي؟ الشبيحة ولا من قتلوني، ذبحوني ذبح جماعة الأسد. ليش قتلوك؟ قتلوني، قالوا لا بطلع المظاهرات. لا حول. عمري 70 سنة، ذبحوني ذبح. هاي إصلاحات بشار الأسد. هاي إصلاحات. وين حقوق الإنسان؟ هاي حقوق الإنسان وينه؟ هنادير. هاي إصلاحات بشار الكلب. هاي الإصلاحات، شوف هاي الإصلاحات يا ابن أخوي، هاي لا حول الإصلاحات. ولا قوة إلا بالله. بدي اروح ادلهم على الثوار، قلت لهم اذا بتقصوني يا مجلس الثوار.